السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء السابع عشر من دورة بوتستراب للمبتدئين. في الدرس السابق كنا شفنا كيفاش زدنا يعني الأكورديون. في الجزء هذا غادي نشوفو كيفاش نتعاملو مع لي موني. فلي موني يعني راهم معروفين، يعني أي واحد كيعرف لي موني. فهذا يعني غير إكزومبل ديال الموني، فما كنظنش بأن شي واحد ما عارفش لي موني. يعني راهم باينين شي حاجة اللي هي كلاسيكية. فباش نزيدو بحال داك الموني فكنزيد واحد اليو ال، كنعطيها الكلاس ناف، ومن بعد فوسط منها كنزيد واحد ال اي كنعطيها الكلاس ناف تيري ايتم، ومن بعد عاد كنزيد لو ليان اللي كنعطيه ناف تيري لينك. وهنايا كنحدد فين غادي يمشي، مثلا لاباج د اندكس ولا هادي كنسميوها هنايا مثلا اكوي. نجيو نزيدو يعني دي ليان اخرين هنايا، نقدرو نجيو هنايا نزيدو سيرفيس هنايا مثلا كونتاكت، وهنايا مثلا about، شي حاجة بحال هكدا. فإلا جيت اكتواليزيت فكيعطيني نفس يعني الريزلتا اللي كانت عندي من قبل. فهادي هي المنيو ديالنا. ممكن انني يعني ندبلاسيها في السونتر، فإلا بغيت كنجي كنزيد كما كنا شفنا من قبل justify content كنعطيوه السنتر اللي هو السونتر. اكتواليزي معطاني والو. هاد ديجا هادي كنظن على حساب هاد الام اكس اوتو فنحيدوها. justify فحتى هنايا غلط في الكلاس، فهي جات في السونتر. فهذا يعني غير المنيو اللي هو سامبل. فممكن انني يعني من بعد غادي نشوفو يعني لي منيو بطريقة اخرى اللي فيهم باك جراوند واللي فيهم يعني الباك جراوند، وفيهم يعني داكشي افونسي. فممكن انني نزيد المنيو على شكل يعني طابز. فنوريك كيفاش يعني لي طابز كيفاش كيخدمو. فقط غادي تجي لهنايا غتزيد واحد الكلاس تسميها ناف تيري طابز. نجينا دابا اكتواليزينا هنايا، فهو يعني زدنا هاد لي طابز هادو. اللي هما هادو. ممكن انك يعني تجي مثلا هنايا لهاد الناف هذا ديرلو اكتيف، لا كلاس اكتيف يعني باش كيولي اكتيف. يعني اللي بغيتي نتا يولي اكتيف فهو يعني هو اللي اكتيف دابا. فممكن انني يعني نزيد يعني كاين يعني وحدة اخرى اللي هي ناف بيلز اللي كتعطيني يعني واحد ستيل اخر. فكما كتشوف هنايا كاين هاد لو ستيل هذا عاوتاني اللي مخالف على الستيل القديم. وممكن يعني انك تزيد دو منيو دي دروب داون كيف كنا شفنا من قبل. نقدروا مثلا نجيو لهنايا ونزيدو واحد ال اي اللي غنعطيها الكلاس ناف ايتم. وهاد الكلاس ناف ايتم غادي نزيد لها دروب داون هكذا. ومن بعد ملي نزيد لها دروب داون غنزيد في وسطها واحد ديف اللي غادي نعطيها الكلاس دروب داون تيري منيو. فهذه هي اللي غادي يكون فيها المنيو ديالنا. نقدروا نزيدو لي ليان ديالنا غنسميوهم دروب داون تيري ايتم. فهذا لو ليان مثلا الاول. مثلا نقدروا نجيو لهنايا نقدر نزيد بعدا واحد لو ليان اخر
حيت هو اللي غنكليكي عليه باش غادي تافيشي هاد المنيو هادي. غنجي لهنايا غنزيدو واحد لو ليان نعطيوه الكلاس ناف تيري لينك و الكلاس دروب داون تيري توغل. وغادي نعطيه يعني غادي نعطيه داتا توغل، فهادشي راه ديجا يعني شفناه داتا تيري توغل، ديجا شفنا هادشي و هضرنا عليه. دروب داون نجيو نسميو هنايا مثلا هنايا كونت، هنايا في دروب داون منيو عندي انسكريبسيون، ونزيدو ليان اخر نسميوه كونيكسيون. فإلا دابا جيت درت اكتواليزي هنايا فهو عطاني يعني المنيو ديالي، فإلا كليكيت عليها كتجي عندي انسكريبسيون كونيكسيون كيتافيشاو. فهادي يعني كيفاش تزيد دروب داون منيو يعني داخل يعني كسميتو المنيو ديالك. فبقى كيفاش يعني الا بغيت مثلا نكليكي هنايا يتافيشا لي يعني الكونتوني اللي بغيت انا. الا بغيت نخدم بلي طاب كيف كنا دايرين من قبل، يعني الا رجعنا لهنايا طابز جينا لهادي كومونطينا هاد لابارتي ديال المنيو، الا رجعت اكتواليزيت فغيعطيني لي طابز ديالي اليوم هادو. فخصني على اي وحده كليكيت يتافيشا الكونتوني. فباش يتافيشا هاد الكونتوني هذا كنجي يعني من تحت اليو ال هنايا وكنزيد واحد ديف كنعطيها طاب كلاس طاب كونتنت، يعني الكونتوني ديال هاد لي طاب ديال هاد الطابز هادي، يعني هذا هو الكونتنت ديالهم في هادي كلاس ديال بوتستراب. كنزيد ديف كنعطيها الكلاس طاب تيري بان كنعطيها كونتينر، ونقدرو نعطيوها حتى اكتيف حيت الاولى هي اللي اكتيف. وغادي نعطيها واحد الايدي مثلا اللي هي مثلا هوم يعني لاباج داكوي، وهنا نقدرو نزيدو اي حاجة مثلا اكوي. نقدر نزيدو شحال عندنا تما 3 ولا 4. عندنا هاكاي، عندنا سيرفيس، عندنا كونتاكت وعندنا هنايا اباوت. فعندي هنايا ديما عندي معنديش تكون اكتيف، ففقط وحدة اللي غتكون اكتيف هي الاولى. هنايا هوم، هنايا مثلا سيرفيس، هنايا كونتاكت، وهنايا باوتس. فدابا مني زدناهم فضروري ما خصني يعني هنايا نحدد الايد اللي غادي تمشيلو يعني ملي غادي يمشيلو المنيو. فهنايا كنحددهم هنايا مثلا سيرفيس، وهنايا كونتاكت، وهنايا اباوت. فدابا يعني مني حددنا لهم يعني شنو غادي يفتحو، فإلا جينا اكتيفيزنا فهي يعني هادي اللي اكتيف فهي تفتحت اكوي. كليكيت على سيرفيس كونتاكت هادي فما عطاتنيش، شوف فين كاين المشكل. عندي هنايا اشراف اللي هو هوم، اشراف اللي هو سيرفيس. فخصنا نزيد لها، نسيت مزدتلهاش الداتا توغل يعني غادي تفتح شي حاجة وكنحدد هاد الحاجة اللي غادي تفتحها اللي هي طاب، كنعطيها يعني غادي تفتح لي واحد الطاب. نفس الشي غادي نديرو هنايا وهنايا. فإلا جينا دابا اكتواليزينا فهي سيرفيس كونتاكت اباوت منيو، فهي يعني خدام يعني الطاب. فهادي هي يعني الطاب. فيعني فهاد الجزء هذا غادي نتوقفو هنايا. فهاد الجزء شفنا يعني غير المنيو اللي هي بطريقة اللي هي بسيطة.
وشفنا لي تيب اللي هما يعني بساطين حتى هما بحال لي طابز و البيلز. ففي الجزء الجاي غادي نزيدو نافونسيو و نشوفو يعني نشوفو دي منيو اللي هما افونسي، فنشوفو في الجزء القادم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.